عايز تاكل حواوشي نضيف وجمدان بيمط منك كده، لايك وحركه الاكسبلور هقول لك المكان في الاخر. وهو بيقطع يا جماعه بص يعني اكنها بيتزا مش حواوشي حرفيا، لدرجه اننا وصلنا كنا في الشارع ما استحملناش ان احنا نروح البيت ناكل، يعني حاجه كده اخر دلع. انا بقى عن نفسي بدات باول حاجه وهو حواوشي الجبن اللي البصه بتاعته مش طبيعيه، ده بيحط لك عليه جميع انواع الجبن اللي ممكن تتخيلها، حرفيا المكان ده كنز في اسكندريه لعشاق الحواوشي. غير ان بيبقى معاه كمان كام طبق كده طحينه صغير بتغمز وتلغوص فيه كده براحتك. بصوا بقى اوبا حاسب يا باشا ايه ده. غير ان انواع الجبن عندهم فريش ايه وليله، شايفين البصه اللي حصلت دي لوحدها جريمه كده تشبع منها يعني. بص كده غير انك تقسم السندوتش كده وبألف انا شوف على قلب. دخلت في تاني حاجه وهو حواوشي الصدق، وانا من عشاق الصدق ده بقى هنا اللي صدمني في ايه، اللي هو مط اكتر من حواوشي الجبن بطريقه مش طبيعيه. افتكاسه كده غرقانه في التفاصيل، غمس كده في طبق الطحينه وفي الف هنا وشوف على قلبك. عايز اقول لك بقى ان رغيف الحواوشي ده لعشاق الحواوشي بيبقى متغمس بطريقه مش طبيعيه، طماطم وفلفل وصدق كده، حاجه اخر